كناخد soit البوليلاين ولا لا لين عادية. alors je commence par ثم نبدا بلا première cote اللي هي 2 متر و55 2 متر و55 voilà un peu gras en gras. Voilà. Maintenant si je veux donner واحد l'hachure, bien sûr que je peux. Alors, les hachures, كنمشي les hachures et je sélectionne solide puisque هذا تخدم بلا matière solide. alors choix des objets. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي كيتحدث على لا فورماسيون اون اوتوكاد. اليوم جينا باش نعطيو ادق التفاصيل على هذه لا فورماسيون بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذه الدوره التدريبيه. خليكم معنا. La formation ديال l'AutoCAD c'est une formation professionnelle continue, approfondie, certifiée et 100% pratique, tout simplement parce qu'il s'adapte aux besoins du marché. C'est-à-dire que هاد la formation أقل ما يمكن لينا نقولوا عليها بأنها formation خاصة بالاحترافية في برنامج الأوتوكاد، بحيث غنتمكنوا ان شاء الله في نهايه الدوره من اتقان الاوتوكاد بطريقه احترافيه مهنيه. باش نتعرفوا اكثر على لا فورماسيون اجيو نكتشفوا جميع البروغرام. فالدوره التدريبيه كتنقسم لثلاثه ديال المراحل 3 فاز. الفاز الاولاني او المرحله الاولى كتكون عندها علاقه بلا ميتريز ديال لي زانترفاس دو لوتوكاد. في المرحله الاولى واللي هي بالنسبه لنا المرحله البدائيه في الدوره التدريبيه كنتمكنوا فيها من الانستالاسيون ديال اللوجيسيال، لو كراك ديالو، لو روندر لوتوكاد كلاسيك، كذلك كيفاش نقدروا اننا نكونفيرتيو اون فيرسيون انفيريور، كذلك كيفاش يمكننا نكسبورتيوه en PDF, DXF ou en image JPEG, ou حتى les autres formes comme OPS ou 3DS. ثم كنتقلوا مباشرة للاشتغال على les interfaces وكيفية إتقان لي باردوتي. من بعد كندخلوا شوية في لا تكنيك، كنتقلوا مباشرة لا فاز الثانية. بالنسبة للفاز الثاني أو المرحلة الثانية فعندها علاقة بلا تكنيك اللي هي لا تكنيك de dessiner un plan ou des plans dans l'AutoCAD. كذلك reproduire un plan depuis un papier échelle ajusté au format. كذلك كنتعلموا comment on peut créer des symboles dans l'AutoCAD en bloc. كذلك كنشوفوا des techniques de calculer le quantitatif, les mesures, les longueurs, les périmètres et les superficies. كذلك كنتعلموا comment on peut créer une légende, des tableaux avec des symboles, des illustrations, des quantités des produits. وفي النهاية كنختموا بلا mise en page, le cartouche et comment imprimer à l'échelle depuis l'AutoCAD. بالنسبة للمرحلة الثالثة وهي المرحلة المهمة هي لا فاز ديفالواسيون اللي تنخدموا فيها دي سيري دي زيكسيرسيس اللي كتكون على باز دي ريال بروجي باش نكونوا اوبيراسيونيل في اللوجيسيال. بالنسبه للانواع اللي عندنا في هذه الدوره التدريبيه فعندنا نوعين دي فورماسيون. بالنسبه لا فورماسيون اون جروب فهي كتكون فورماسيون ا ديستانس، وكنا كنعرفوا بان لا فورماسيون ا ديستانس تي فورماسيون فليكسيبل. التوقيت ديالها تيكون de 8h jusqu'à 10h de la nuit
بالنسبه للنوع الثاني اللي كتكون سور ميزور فهي كتكون على حسب كيف ما قلنا لو بلانينغ ادابتي لو بلانينغ ديالكم. ça peut être cours du soir, cours du jour s'il s'agit d'une formation pour entreprise, l'emplacement ديالها في قلب l'entreprise او كذلك à distance. بالنسبه للناس اللي كيشوفونا pour la première fois ما يترددوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس، لان مره كتكون الافاده عبر قناه سناء ترينر. كذلك بالنسبه للناس المهتمين بهذه الدوره التدريبيه او هذه لا فورماسيون بروفيسيونيل في لوتوكاد فيمكن لهم انهم يقوموا بالتسجيل المباشر عبر الموقع لموضوع في صندوق الوصف. مرحبا بالجميع.